وهاي جنات قاعد تساعدني بالزراعة، زراعة الشتلات. عافية عافية جنوتة عافية. شلون؟ يلا كافي الثاني انه. ترسيها بيدك. هاي زراعة الصباريات، هاي نوع من الصبار. هذا نهاية شغل جنات. وهذا محمد شيباني هو وبنيته. عمو ياخذ لها صورة. تلقينا على اليوتيوب وانطوني دعم، لايك، متابعة. مجز.